السلام عليكم ابطال. في هذا الفيديو السريع غنشوفوا كيفاش تجاوب ملي يسولك شي حد في ايطاليا come va او come stai، بلا ما تبقى تقول يعني دائما. وجدوا ورقة وستيلو ويلا نبداو. اول عبارة واشهر وحده هي tutto bene. نطق tutto bene كتعني كلشي مزيان وكتستعمل في كاع الاوقات. الثانية الا كانت الامور ناضيه tutto alla grande. نطق tutto alla grande كتعني كلشي top وعالي العالي. الثالثة الا كانت العيشة عادية non c'è male. نطق non c'è male كتعني ما بيهاش. والرابعة في الشارع مع الصحاب si tira avanti. نطق si tira avanti كتعني مكافحين ومغالبين مع الوقت. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنسوش ديروا like وتشاركوا في القناة، وراه حاط لكم كتاب مجاني 100% في الوصف ديال الفيديو باش تتعلموا اكثر. شكرا لكم وتحياتي.